في هذه المناطق الشاسعة تتصارع الذئاب والدببة من أجل الحصول على الطعام، فكلاهما يتغذى على بقايا الحيوانات. تحتاج الذئاب أيضا إلى الطعام، وقد تنشب مواجهات طاحنة مع الدببة. هذه هي معركتها من أجل البقاء. السرعة والبراعة الماكرة هي أسلحتهما الفتاكة عند المواجهة، فمقاومة قوة كبيرة الحجم وعدوانية تتطلب مهارات خاصة. يجب أن يكون الذئب رشيقا جدا للعيش بجوار الدببة العملاقة، فخطأ واحد قد يودي بحياة أحدهما. تنشط الذئاب في القطب الشمالي طوال فصل الشتاء. الذئب نفسه ضعيف نوعا ما، لكنه في وسط القطيع يكون في غاية الخطورة، فهم سريعون ولا يعرفون الكلل. التحمل والتفاعل هي مفتاح نجاح هجمات تلك الذئاب الشرسة. الذئاب القائدة تتجه إلى الجنوب للحصول على الفرائس، ما يعني أنها ستلتقي بالدببة في المستنقع. بدون دعم للقطيع لها ستكون الذئاب في مرمى الدببة العملاقة. في كثير من الأحيان تلجأ قطعان الذئاب إلى مطاردة الثيران العملاقة علها تنجح في الإيقاع بتلك الفرائس الكبيرة. البايسون الأمريكي هو حيوان ثدي يقطن حاليا في محميات أمريكا الشمالية، وخصوصا الولايات المتحدة الأمريكية وكندا إلى حد ما. فهذه الحيوانات تتميز بضخامة أجسامها، حيث يعادل ارتفاعها حتى الكتفين حوالي 2 متر، وتمتاز أيضا بقوتها الجسدية الهائلة وقرونها القوية. هي تعيش في مجموعات صغيرة تتألف من 20 بايسونا أو أكثر، وكثيرا ما تتعرض لهجمات الذئاب الفتاكة. يعرف ذئب القطب الشمالي أيضا باسم الذئب الأبيض أو الذئب القطبي، إذ يقطن هذا النوع في مناطق القطب الشمالي في أمريكا الشمالية وغرينلاند. يعد هذا النوع أحد الأنواع الفرعية للذئب الرمادي، ولكن تتميز هذه الثعالب بأجسادها المتوسطة ورشاقتها في مطاردة الفرائس والإيقاع بها. صغر البايسون كثيرا ما تتعرض لهجمات الذئاب الشرسة. في هذا المشهد، بينما يعبر الصغير النهر، تجرفه الطيارات القوية لمكان بعيد، فتهاجمه الذئاب بكل قوة وسط دفاعاته المستميتة للبقاء على قيد الحياة. تتدخل الأم في اللحظات الأخيرة لإنقاذ صغيرها من بين أنياب الذئاب الشرسة. يحدث غالبا أن تلحق قطعان الذئاب القطبية بالدببة العملاقة في رحلة الصيد، فتنتظر البقايا التي يخلفها جبار القطب الجنوبي. قد يحدث أن يتجاسر بعضها فيقترب كثيرا من الدب، فلا يتردد هذا الأخير في قتله. النظام الغذائي للذئاب القطبية هو اللحم. تتغذى هذه الحيوانات على الفرائس البرية وجميع أنواع الطيور وحتى الثيران والأرانب البرية. تستخدم هذه الحيوانات أسلوب صيد يتطلب من جميع أفراد قطيعها التنسيق. عادة لا تطارد فرائسها بسرعة، بل تقوم بذلك بهدوء لفترة طويلة حتى تستنفذ. أخيرا، لا تنسى